اكثر من اخويا معتبرك. يعني شنو اكثر من اخوك؟ اني خالتك مثلا؟ اني منو سعيد؟ بس عار تطعني بظهري وبعرضي، وين؟ بمحل الحلاقة اللي نفسه مسويه عيال الطهور. لك كنت حتى من تبرد ارجف لك. سعيد ترى انت فاهم الموضوع. انت اخر واحد يتكلم. سعيد تمد ايدك علي؟ انت سعيد بس خليني اشرح. انت سعيد بس انت سعيد كامل. انت اسمع سعيد مو موجود اساسا. اي صحيح، ارجبي. اهدى سعيد. ارجبي. هاي شكو اخوان؟ ارجب. اويلي الله ركاش بيك تخبلت؟ ارجب. اويلي. هاي شكو صاير هنا؟ ارجبي. ممكن تطهرون ابني؟ ارجب. ارجب. لا حد يتحرك. ارجب. زين ليش؟ انت مو دقيت الناقصة بنصرة البدر باغنية ايش قد حرام؟ اي لا عاد ارجب. هاي شكو. ارجبي. وليك انا امك انت. هاي شكو. ارجبي.